هسه انت تسالني تقول لعد هاي المسيرات تفتر شلون؟ إيه؟ هذه المفترض، يعني ذاك اليوم احدى الوكالات قلت لهم المفترض هاي المسيرات بعلم العمليات المشتركة، المفترض هيجي، لانه انت اليوم من تدخل هذه AQ 9 هاي تدخل يوميا من الكويت وتفتر تاخذ العراق تخوطه خوطه وتطلع مرت اللخ، زين، من اللي وحده وقعت منهن بدياله، فالمفروض هاي بعلم العمليات المشتركة.